اليوم قررت خلي ChatGPT هو يقرر لوين بدي اظهر، فطلبت منه يعطيني طريق عشوائية وامشي وراها لنشوف لوين بدي اوصل وقد نهاري فيها. طيب عم بيقلنا بلش من مكانك الحالي، اول كوع على اليمين. هذا اول كوع على اليمين، امشي 900 متر او لحتى تشوف محل خضرة، وبس تشوف محل خضرة او 900 متر بتفوت على الشمال. يلا. أنا ChatGPT حاسس انه هو بيعرف طريق بيتي، يعني معطيني الكواع صح 100%. تقريبا 900 متر على قد وصلنا على كوع على الشمال. كمل كيلو ونص لحتى تلاقي مطعم وبتفوت على ايدك اليمين. عارف انه انا قاعد بضيعة مش بمدينة، يعني ما في مطاعم ما في شيء. خلينا نشوف كيلو ونص. عم يمزح معك؟ اكيد عم يمزح معك، في فيش مطاعم هون، منطقة مهجورة. استمر حتى تشوف شجرة كبيرة، بس تشوف الشجرة بتلف على الشمال. في شجرة كبيرة يا هون، وهذا كوع على الشمال. كمل 1 كيلو ووقف، وهون حتكون المفاجأة. خليني اشوف شو هي المفاجأة. اها، يعني أنا بتشكر ChatGPT، وصلني على طريق مقطوعة مسكرة. يلا بنزل قد نهاري هون. هو انت كويس؟ حابب تقولي ايه اللي مضايقك؟ متكتف، مهموم، موجوع.